السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وروتين جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الروتين ديال هذا الصبيح هذا. وقبل ما ننسى، الله يسهل عليكم والله يرحم لكم الوالدين. خوتي وخواتاتي، عاونوني بداك ال like، كتنساو لي اللايكات. الله يسهل امركم والله يرحم لكم الوالدين ويجعلها في ميزانات حسناتكم، الله يسهل عليكم. كما شفتوا هنايا راني غادي نشارك معكم الروتين ديال هذا الصبيح هذا. بديت لكم بيت الماكلة البنات، غادي نخملو وكنصبن في نفس الوقت، الماكينة راه كدور وانا كنخمل. مع كانت الشتا واستغليت الفرصة وقلت علاش لا ما نوضش نخمل هكذا ونشمش الزريبيات. مع سيمانه وهي الشتا كطيح عندنا، ما صراحة ما شمشت غطاوات. ما راكم عارفين ملي كتكون الشتا ما كنشمشو غطاوات، ما كنشمشو زرابي. النهار اللي كتبان شميشه عاد كنخرجوا كلشي كيتشمش وكنضربوا واحد السياقه للدار. انا ضروري عندي مرة في السيمانة كنسيق الدار كاملة. هنا كما شفتوا البنات عندي هاد الشطيطيبه هادي زوينة، خديتها غير عند موالين 5 دراهم، غزاله غزاله هكذا تخملوا وتشطبوا بها. والله العظيم الا كتحيد داك الخمله الفراتات ديال الماكلة كتخرج الطلامط كيشعلوا، الصراحة كتحيد لهم الخمله احسن من داك النفيض. اما الا بقيتي كتنفضي داك الغبرة كطير وتولي تلصق لك على الحيوط وتولي تهبط كتلصق لك هكذا في الحيوط. فالمهم انا كندوز بداك الشطيطيبه زوينة، كتعجبني عملية احسن من نبقى ننفض. صافي هنا كما شفتوا كنضرب على داك الخدادي وكنوقفهم، وبنفس الطريقة غادي ندير حتى لهاد السداري هذا لحدا السرجم كما كتشوفوا معايا. وكندوز حتى على الوجوه ديال الطبالي، عندي الطبالي كي المغلفاهم كي الطبالي كي الطلامط بحال بحال. والثوب غزاله البنات، صدق ليا زوين بزاف صراحة. اللي بغات ديرو في بيت الماكلة والله الا لا كنصحكم به، زوين زوين بزاف هاد petit طاش هذا. واخا هكذا الا كانوا عندكم الوليدات الصغار هكذا قطروا لكم الحليب بال biberon ولا كانوا كياكلوا شي حاجة وقبطوا لكم في الطلامط، كتصبنوا غير في واحد الفويطه بالتيد وكتعاودوا دوزوا على داك الطبايع وتوليو تشلوها بالماء وتولي عاوتاني دوزوا على داك الطبايع بحال صبنتوهم. صراحة زوينين بزاف، انا عجبوني ونفعوني في بيت الماكلة صراحة، ما ندمتش عليهم اللي خديتهم، صراحة زوينين. كنت خايفة من الخدادي بويض، واخا هكاك غزالين والله العظيم الا غزالين، وننصحكم بهم بالاخص لبيت الماكلة. صافي هنا كما شفتوا البنات في هاد السداري هذا حتى هو كندوز على الوجوه ديال الطبالي باش هكذا الا كانت شي غبرة شي خمله كتحيد. ونبدا كنضرب على الخدادي تا هما ونردهم لبلايصهم نوقفهم، كنضرب عليهم باش كيشدوا الفورمة ديالهم. كيعجبوني الخدادي انا يجيو واقفين ويجيو شادين البلاصة ديالهم. صافي حتى السداري هذا حتى هو غادي نفضو. هنا راه الصراحة الاضاءة شوية، واخا عندي البيت ضاوي مع الشعه ديال الشمس كيجي التصوير بحال اللي مضبب شوية. المهم ايوا هذا ما كان اخواتاتي، ونتمنى يعجبوكم الروتينات، نتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، الله يسهل عليكم. المرة الثانية كنقول لكم ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، شاهدوا لي الفيديو حتى الاخر باش نكمل غير السويعات ديال القناة، مازال ما كملتش السوايع صراحة، مرتوني ومازال ما كملتهمش. كنقول لكم الله يسهل عليكم والله يرحم لكم الوالدين. ما فيها باس تلقوا الفيديو حتى يسالي، ما غتخسروا حتى شي حاجة. وما تنساوليش داك ال like، هذا فضلا منكم وليس امرا مني، الله يسهل عليكم. صافي هنايا كما شفتوا غادي نحيد الزربيه منين كملت الستاتر كاملين نفتهم وضربت على داك الخدادي وقفتهم. غادي نحيد الزربيه، غادي نخرجها تشمش، غادي نطلعها للسطح باش غادي نفضها حتى من الغبرة في السطح. ما كنبغيش نديرها في البالكون، ما كنبغيش نسوس على الناس اللي تحت مني، من الاحسن كنطلعها للسطح. صافي وغادي ندوز هكذا واحد الشطيطيبه. كي شفتوا كما هنايا انا بنتي قبطات بيديها في داك، عندي واحد الطبيعة صبنت غير داك الفويطه بالتيد ودوزت على داك الطبيعات اللي كاينين، وليت شللت داك الفويطه بالماء وكنولي ندوز على داك الطبيعات كيخرجوا الطليمطات زوينين بزاف. صافي وبقات ليا الارض غادي نسيقها حتى هي. كيخرجوا داك الطبيعات بحال اللي صبنتوهم، بحال اللي ما طبعولكش الطلامط نهائيا. صافي هنا كما شفتوا كنحك بالتيد وجافيل وغادي نولي كنكرط. وصافي الروتين ديال الصباح كامل شاركت معكم الروتين ديال اي مراة مغربية. المهم هادشي اي وحده كديرو في دارها، وهادشي اللي كاين. انا اخواتاتي كنشارك معكم روتيني البسيط وداكشي اللي كندوز في الصباحات هكذا ديالي. وصافي وهادشي اللي كاين، ونتمنى نكون خفيفة. على قلوبكم، ونكون ان شاء الله خفيفة ظريفة على قلوبكم. هذا ما كان اخواتاتي، ما تديوش عليا بعد النوبات، والله لا كتمشي لي الكلمة مكثرت ملي كنبقى كنهضر. الله يسهل امركم، وهذا الشيء اللي كاين. صافي هنا كما شفتوا كنجبد من تحت الطبالي وجبت الخمله داك الغبرة. صراحة شحال هادي ما هزيتو، هادي راه شي 15 يوم ما هزيتو، تتبقى هكذا شي سيمانه لرمضان ان شاء الله، ونهزو ونصبن الطليمطات ونصبن داك ال rideau ونغسل السرجم ان شاء الله. دابا نشارك معكم الروتين ديال التنظيف العميق ديال بيت الماكلة، دابا نشاركو معكم ان شاء الله يا ربي، باش هكذا نعطيكم الطاقة وتعطيوني الطاقة، وما كاين مع اختكم بشرى غير الطاقة الايجابية. صافي هنايا غادي ندوز بواحد الشفيفه وغادي نخرج ال couloir حتى هو غادي ندوز عليه، وهذا ما كان. صافي كما شفتوا هنايا كندوزو نعاود. هنا خرجت ال couloir راني سيقتو، الحمامات غسلتهم هما الاولى. صافي بقى ليا ال couloir وغادي ندوز معكم، شاركت معكم حتى الصالون منين جمعت الصالون. هنا عندي هاد الزربيه هادي خديتها للصالون البنات، مفرشها هنا كيلعبوا عليها وليداتي غير من البرد. صافي عندي نقية غادي ندوز عليها غير الا كانت شي غبرة كانت شي هذا ما بصراحة. وخديت هاد الزربيه هادي زوينة، صدقات ليا زوينة، ما كتطلق لا غبرة لا حتى شي حاجة. كندوز حتى من جهة داك الطبالي. هنا كما شفتوا عندي الطبالي موقفاهم اللي قلت لكم خديت للصالون، مازال ما خيطتش الفراش، مازال ما مكملتش الفراش ديال الصالون كامل، مازال خصني ال rideau للسرجم، مازال خصني نخيط السدادر ما مخيطاهمش، واخده غير الطبالي والخدادي. خديت داك الخدادي عمرتهم وصافي، هادشي اللي كاين. مازال عاد خصني ناخذ هكذا l'éponge باش نخيط الفراش. والصراحة شوية بشوية الله يجيب الرزق والله يسهل علينا وعليكم وعلى الامة سيدنا محمد يا ربي. هادشي اللي كاين اخواتاتي. صافي هنا كما شفتوا منين شطبت كندوز على التجفيفه، بقات ليا غير هاد ال couloir هذا اللي كيدخل من الباب ديال على برا، كتدخل كتخرجي نيشان في الكوزينة وبيت النعاس وبيت الماكلة كتبقى ليا في ال couloir لداخل مطرف. صراحة داك البيت الماكلة هو كداروه بيت النعاس، وبيت النعاس هو اللي كداروه بيت الماكلة، حيت داك البيت هذاك جاي مطرف. صافي هنا البنات ساليت الشغال ديال الدار كامل، شلت الصبين ديالي طلعته للسطح نشرته، هبطت الزربيه نفضتها وهبطتها، الدار نشفات ليا. غادي نطلق الزربيه وغادي ندخلها من تحت الطبالي باش ما هكذا ملي كيكونوا باش ما كتهربش، وصافي كيبقاو شادين هذاك الرجلين ديال الطبلات ديال الطبلة ديال الماكلة. وتما كما شفتوا راه حدا السرجم موقفه الطبلة ديال الماكلة، غادي نقاد الزربيه ونهبط الطبلة ديال الماكلة. وهادشي اللي كاين. نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، نتمنى يا ربي نكون هكذا كتستافدوا معايا ونكون كنعطيكم طاقة ايجابية. هنا غادي نقول لكم تهلاو لي فراسكم، استودعكم الله الى فيديو قادم ان شاء الله، نتلاقاو في فيديو جديد وروتين جديد يا ربي، والله يصاوبنا.